عسلامة البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. حبيت نشكر قناة غادة اللي دعمتني، غادة غدغودة، بارك الله فيك وربي يعطيك الوقت الطيب، وربي ان شاء الله ينجح لك صغيراتك، وربي ان شاء الله يفرحك كما فرحتيني. والله قناتي تستحق، حابة نختم بها، حابة نعمل منها مورد رزق ليا ولأمي. ان شاء الله ربي يسهل ان شاء الله، وربي ان شاء الله توصل، عندي امل توصل قبل رمضان. ربي يسهل. شهير فزعتكم البنات، فزعتكم مع خيتكم، مستحقتكم برشا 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 برشا، وربي يعطيكم الوقت الطيب، وربي ان شاء الله يفرح الناس الكل. حبيت نشكر زايدة سوسو شانيل، دلال سويت ناس، قناة تونسية في فرنسا، يومية تونسية في فرنسا، ام خليل زاد وعدتني لي باش تقف معايا، يوميات صبية تونسية، برشا قنوات وقفوا معايا برشا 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 برشا. ربي يخليكم الناس الكل، وربي يعطيكم الوقت الطيب الناس الكل، وربي ان شاء الله يفرحكم الناس الكل. به، اليوم حبيت نجي، عندي شوية مشتريات حبيت نوريهم لكم، مشتريات من الفريب. الحقيقة من الفريب، مانيش باش نقول لكم راني باش نقدر نشري المشتريات، انا انسانه بسيطة وحابة نوريكم مشتريات هكا ما للصغار هما الاكثريه. هذا السروال الحمودي، شوفوا محلاه سروال الحموده، شريتوله متاع يمشي بيه للروضة، يلبسوه في الدار، عندي عرس، محلاه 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 qualité، القماش نتاعه بال double double، محلاه محلاه محلاه، يدفي نتاع الشتاء. ونكملوا مع حمادي. حمادي شريت له هذا en plus، مشى يقرا به نهير، راني غسلتهم انا وكله، ما باش نصور لكم. هذا زاد شريته له، مشى يقرا به نهير، وعندي عرس، ان شاء الله باش يلبسوا في العرس. خبيته له، قلت له هاكا فرحه يا ماما، نحب نلبس السروال اللي فيه بسكليت، اللي فيه موتور. قلت له البسه نهير، وباش عندي عرس باش نلبسه له، خاطر بصراحة ما نقدرش باش نشري جديد، ما نكذبش عليكم، في الشتاء، وزيد جاي عيد، وزيد الدنيا كلها صغيرات، على الاقل في العرس ما يفهموش، وفي العيد يفهموا اللي هما اصحابهم يشروا لباس جديد ويشروا الدنيا الكل. ان شاء الله ربي يسهل، وان شاء الله نقدر يوصلني ربي ونشري لهم حوايج في العيد، وربي يسهل. هذا يا مزيان بصراحه، ماهوش هيك النوعية طيبه، شريته ب5000 فرنك، بصراحة يلبس كانه جديد كانه جديد. وكها وشريت لهم زاده en plus، شريت له هذا تاع كل يوم، محلاه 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 للروضة، وباش يفسد وباش كل شيء، وسراولو شركهم عند أمي غادي باللعب بالتراب وفسدها فسدهم بالتراب وكل شيء. شريت لهم الحقيقة هيك ال gris على 5000، وهذا كلهم على 3000 البنات، على كما نقولها على قد جرمنا نلبسه، المهم البس مستر وكل محضر، الحمد لله على كل حال. وهذا يا زاد en plus شريتولو باش يلبسو في الدار، رهيف شوية هو، نلبسو تحته كولون، يمكن ولا يجي الربيع هيك تسخن الدنيا شوي، مارس يسخن الدنيا شوي. وتوا نجو اليحيوشة، يحيوشة برجو بالكحل، والله كان نقول لكم عنده يجي خمسة سراول كحل، واحد فيه هيك واحد فيه هيك. هذا شريتوله حتى هو يمكن يمشي بيه للعرس، خاطر presque جديد جديد جديد، presque qualité سمحة، وهكا اللي من داخل باهي، قلت يمشي فيه للعرس حتى هو. حتى هذا ب5000 شريتهم لهم. بصراحة البنات هيك هو الواحد بالله جاي عيد وجاي كل شيء وعرس وكل ما هذا عنده خوه اما في ال noir، عنده خوه اما في ال noir، كان لابسه déjà نحيتهوله، وهذا خوه في ال noir، هذا خوه تحسه couleur نعرش grège ولا حسيل. هذا على 3000 حتى هو. وهذا اليحيوشة en plus شريتولو متاع كل يوم ومتاع كل شيء. اجي اقول لهم عسلام، اجي اقول لهم عسلام. هيك هو البنات، حسيلو هذوما مشترياتنا، وخيتكم باش تحضر في هذه. ايش قولكم فيها؟ ما انتم شفتوها déjà. حبي والله ربي يسهل ان شاء الله، ربي يسهل لك اشخاص اش طري لا يمشي نهاية ريكا للعرس، احنا زيد كل حد ومقدوراته. قلت نمشي فيها للعرس، ماهيش خايبة. معناها نزيد فوق هكا الكبوت اللي هيك sans manches وتلبس محلاها ولبس مستر وكل محضر. عرس على غفلة، جانا ولد عمي ان شاء الله باش يعرس، ربي يسهلنا ان شاء الله، ربي يعطيه الوقت الطيب وربي يعاونه. نتصور باهية، معناها انا عجبتني هي، معناها الكل ماهيش باهية باهية، ما خصها شيء. وانا ديما نحب sportif مع اولادي، ها وجري ها وجيب ها شنو، نحب نلبس كان حاجة sport، ما نحبش. وزيد en plus باش نمشوا في النهار شويه، خاطر احنا ماكم عارفين الكسوة والجحفه وندري شنو، باش نمشي في الكسوة ان شاء الله نقعد شوية في السهريه، كان ما قلقنيش البرد، خاطر انا déjà روحت متقلقه من عند امي، والحمد لله على كل حال. البنات حسيلو البنات، هيا هيا هكا كوم الصابون ريتوها يستنى فينا، هاي نمشوا نطبقوه، هاي هيا تعالوا معايا. هاي حسيلو البنات، شنو احوالكم؟ ان شاء الله تكونوا بالف خير. هنا باش نطبقوا شو حيحيوشه حموده يعمل لكم هيك كيما هكا اللي يعمل في الاشهار في التيك توك، هكا متاع دق دق شنو هي هكا بتاع الماكلة، عرفتوك السمين بصحته هكاك يعمل. وهنا كالعادة هكا نصور لين باش يجي حيوشه بقدره الله يطيح لي الكعبوره. قلت لكم عملوا j'aime، عملوا j'aime، خذوا بخاطرهم وعملوا j'aime. هنا كنت نطبق كما قلت لكم باش نطبقوا الحوايج وباش نحكيو شوية وباش اشهد لاش محمد رسول الله، نحكيو شوية على كل شيء، على كل شيء. حبيت نقول لكم راي بالحق بالحق، طيوبه اثرت فينا برشا. هي ماتت، هو اجلها عند ربي، هما مازال ما نعرفش، انا ما نتفرجش في الاخبار، اما ما نعرفش معناها الاخبار حقيقة ولا لا، اللي هي ماتت هي وصغيراتها، الله يرحمها، ربي ان شاء الله يجعلها من الشهداء. اما راهي حتى كانها ماتت، ريت الانسان يعمل الخير ويبدا يقعد باهي مع الناس الكل ويقعد ولو ماتت، حتى هي مشات، هي جسد مشات تحت الأرض والروح مشات تحت الأرض، أما قعدت أخلاقها، قعدت أخلاقها مازالت حية، روحها مازالت بيناتنا حية، مازالت حية بين الناس. هي يمكن هي مازالت معناها برشا ناس كيف اكتشفوها. الحقيقة أنا ما عنديش برشا من اللي نتفرج فيها، أما عجبيني بنيتها ما شاء الله، قلوا الله أحد عليهم، مساكن الله يرحمهم، طويرات جنة إن شاء الله. أما ريتو خلت بصمة جميلة في الحياة، خلت بصمة للناس، ماتت في زلزال وزلزلت الناس الكل عليها. ريتو الإنسان كي يعمل خير، واعملوا خيرا تجدوه. هذا الإنسان علاش يجري وعلاش لازم يسعى في الحياة، ما يمشيش معناها ما يتدخلش في الناس، ما يشريش مشاكل في الناس، ما يعمل حتى شيء في الناس. كيما بكري والله تفرجت في فيديو في قناة غادة، قناة غادة اللي دعمتني، آخر فيديو لها باش قالت باش نعتزل وندرى شنو، على خاطر واحدة دخلت لها وعملت لها كومنتات وكل شيء. أنا والله من رأيي أنا أصغر منك، معناها يمكن مش في العمر، أصغر منك في القناة وكل شيء، في العمر يمكن كيف كيف، غير كهو كل حد وكيفاش. اما نقول لك بالعكس، انت كملي مشوارك وما يهمكش فيها، اعملي لها تخسري عليها كان bloque وخليها تجيك، وخلي ال commentaire الخايب راهو ما ياثرش في، ما يلزمش ياثر فيك، خاطرك انت قناة ناجحه. مادام هي تحب لك هكاكا، معناها تحب انت، هي الغاية اللي تحب توصل لها تقريبا باش توصل لها. رد بالك تخليها توصل لها لمبتغاها، بالعكس خليها تتقهر، خليها تموت بالغزول، الشر اللي فيها يرجع عليها، تم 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 تموت بالشر متاعها، حتى تموت في نهار معجج، نقولوا احنا يجي نهار عجاج ما يترحم عليها حتى حد. عليه خليها تخدم، الناس كلها تخدم على ارواحها. نقولها انا من بابا هذا، اللهم لا حسد، الحس باش يقتلك، ربي يدير لك نايب ان شاء الله في مخك وفي تفكيرك وفي حياتك وفي كل شيء. حسيلو البنات هكا هو حبيت نقولها، بالعكس واصلي يا أختي غادة، واصلي وما يهمكش فيهم، ويا جبل ما يهزك ريح، وانتي وراجلك ربي يدوم عشرتكم وما يهمك في حتى حد. كيما قلت لكم طيوبة، كيما خلت طيوبة بصمة طيبة للناس الكل، بلدان زعزعتها، مش واحدة مش اثنين مش ثلاثة مش أربعة، بلدان زعزعتها. الزلزال يمكن هي هزة هي وصغيرتها، أما بلدان زعزعتها. هنا كان عشينا بسيط جدا وكل شيء، حبيت نشاركه معاكم باش نعملوا، هو مش روز جربي، هي شوربة مفورة، voilà. انا ما نحبش الروز وما نحبش المحمصه، فهمتوني؟ ديما مش نستسهل، معناها نحسها خفيفة على المعدة الشوربة لسان عصفور هذيك. هيك هو البنات كما قلت لكم. أشهد إيش محمد رسول الله. الإنسان لازم يخدم باش يخلي حاجة باهية في الحياة، باش يخلي بصمة باهية في الحياة، ومش الفايدة في الماكلة والشراب. بالعكس، كل ما ألبس ما استر وكل ما حضر كما يقولها. واليوم تاكل وغدوة ما تاكلش، والناس كلها لاباس الحمد لله. الفايدة في صحة الأبدان، الفايدة الناس كلها لاباس. انا ماذا بيا الناس كلها لاباس، ربي ان شاء الله يوفق الناس الكل. وحبيت نشكر زاد مشتركاتي عبير وأمولة ومريومة، الكل ديما لطيفة، كلهم ديما في كل فيديو واقفين معايا. ربي يخليكم ليا ان شاء الله وربي يفرحكم. والله من بكري لان بكيت بالدمعة كي قالت لي عبير ومريومة ضربة ضربتين يدخلوا القناة باش يشوفوها وصلت 1000 ولا لا. ربي يعطيكم ما تتمنوا وربي يخليكم وربي يرزقكم كل خير، وإن شاء الله ربي يخليكم ليا. اسمعوا اسمعوا اللي قلت له اقعد عاقل، ومن بعد كيفاش عامل فيا. انا قصيت الخضاره وغسلتها بالقدا وكل شيء، حطيت كعبتين طماطم، حطيت 3 روس بصل اخضر، حطيت شوية دجاج، حطيت البزار. وكل واحد ما ناكلوش احنا الحار برشا على خاطر راجلي عنده المعدة وانا كيف كيف والله. الحمد لله على كل حال. وحطيت باش نخلط، وعملت شوية ثوم، وباش نزيد شوية نعناع من بعد، نسيتو نعناع شايح، ونخلطها ونحطها الكل ونحطه يطيب. والحمد لله، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال يا ربي، وربي إن شاء الله يخلي الناس الكل. والله يريت، واحنا لازم ديما نتفكروا هكم ولا ديما احنا المهم متعايشين دفيانين نقولوا الحمد لله، خاطر فما ناس مسيكينين في هوك الملجأ وما عندهمش ما ياكلوا، في الصقع، في البرد، مساكن في الزلزال، شفتوهم كيفاش يعانوا في البرد، يعانوا في الدنيا الكل. الحمد لله على كل حال، ربي يسهل ان شاء الله كل ما هو صعيب، وربي ان شاء الله يخفف عليهم ازمتهم، والله يرحمهم الناس الكل. وكما قلت لكم اعملوا خيرا تجدوه. شفتوا طيوبة شنو كما قلت لكم مازالت حية في قلوب الناس، أثرت في قلوب الناس، حبت الناس، بمحبة الناس ليها أثرت فيهم. فما ناس أثرت فيها بالحق moralement، فهمتوا؟ الحمد لله. انا نزيد في النعناع، ما لقيتش مغرفه، زدت بالفرشيطه وبعدين زدت بيدي. كما قلت لكم juste جبت لكم فكرة عشاء عشاء باش فكرة عشاء خفيف. وهنا هذا الكل راهو بعد ما مشينا جبنا حمادي وكل شيء، هكا راني صباح جبنا حمادي وصورت لكم فيديو بالحطه وكل شيء، وحطه عاد عامله روح. وهنا كما قلت لكم جيتنا في الليل عملت لهم عشاء خفيف، هو خفيف، هو مش خفيف على المعدة لا محالة، أنا نحسه يوجعني في الليل، أما كهو تبديل وجبة وكهو. الحمد لله على كل حال، اللهم أدمها نعمة واحفظها من زوال. وكما قلت لكم والله العظيم طيوبة حتى ماتت راهي مازالت حية في قلوب الناس، مازالت حية في قلوب اللي يحبوها الكل. الحمد لله ربي إن شاء الله، الحمد لله ربي إن شاء الله. كيفاش يقولها هي نمشوا نضعف مع ربي، نمشوا ضاعت مني الكلمة، والله ضاعت مني الكلمة. الحمد لله يا ربي، إن شاء الله ربي يقوي إيماننا وربي يعطينا الوقت الطيب. برشا ناس خافت من الموت، برشا ناس تقول راي آخر دنيا، كما يقولوها اعملوا في الدنيا كأنها الآخرة غدا، ولا كيفاش حسيلو هانكم فهمتوني انتم كما فهمتوني. اما الانسان لازم ديما يخدم الاخرته، ما يخدمش اليوم هاي تو غدوه نخلي صلاتي تو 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 هيك تو عمرها ما تجي. وهذا افطيرنا المزيان والحمد لله على كل حال، اقتصادي من كل شيء الحمد لله. يقتصد الواحد في الطماطم، حكة الطماطم ولا تقريب 5000، الدنيا كلها غلات. الحمد لله يا ربي، ربي يسهل لنا كل ما هو صعيب، وربي يعطينا الوقت الطيب يا ربي، وإن شاء الله يسهل على كل حد. وفضلا وليس أمرا البنات، اشتراك و j'aime و commentaire، وطلعوا لي خلي بالله نختم على صغيراتي وميمتي، شفتوا حالها كيف. ان شاء الله ربي يسهل في كل ما هو صعيب يا ربي، وربي يسهل لنا القسم الناس الكل، ويزيكم البغض ويزيكم، خلوا الناس تخدم على روحها، وخلوا الناس تعمل ما تحب.